أهلا بكم في قناة زوم تو إنجليش. في حلقة اليوم رح نتعلم كيف تلقي التحية في الإنجليزية وعبارات التهنئة والمجاملة. مستعدين؟ خلينا نبدأ. أول شيء رح نبدي casual greeting to family and friends. هذه هي التحية غير الرسمية اللي نستعملها مع الأهل والأصدقاء أو حتى أشخاص قد قابلناهم من قبل. للأهل والأصدقاء نستعمل كلمة هاي عند التحية. Hi mother, hi father, hi sister, hi ندى، أو ممكن نستعمل كلمة hello. تمشي بس تعتبر أكثر رسمية. Formal greeting, business meetings. هذه هي التحية الرسمية عند التعارف لأول مرة أو في مقابلات العمل. How do you do? How do you do? كيف حالك? How do you do? الإجابة عليها تكون I am fine. أنا بخير. I am fine. هذه تحية حسب الوقت من اليوم. في الصباح ولغاية الظهر السلام good morning. Good morning. طبعا الإجابة عليها تكون good morning. من الظهر وغاية المساء يكون السلام good afternoon. Good afternoon. والإجابة أيضا تكون نفسها good afternoon. في المساء في الليل تكون التحية good evening. Good evening. وأيضا الإجابة عليها good evening. اكتب لي تحية في التعليقات في أي وقت تشاهد الفيديو. إذا كان في الصباح اكتب good morning. إذا كان بعد الظهر اكتب good afternoon. إذا كان في المساء اكتب good evening. أما عند الوداع لما الشخص يغادر في أي وقت goodbye. إذا شخص نتوقع أنه نشوفه مرة ثانية عن قريب نقول see you soon. See you soon. أو ممكن أنه تكون العبارة see you later. See you later. الإجابة تكون see you later. أما إذا كنت مع جماعة في الليل وتريد تغادر فالسلام يكون good night. Good night. والإجابة عليها تكون good night. Special greetings. تحيات لأيام ومناسبات خاصة. أول يوم من السنة تهنئة تكون Happy New Year. Happy New Year. الإجابة عليها تكون Happy New Year. Happy New Year. تهنئة العيد عيد مبارك. عيد مبارك. الإجابة عليها تكون عيد مبارك. في عيد الميلاد التهنئة تكون Happy Birthday. والإجابة عليها تكون Thank you. Congratulations and wishes. تهاني وأمنيات. مثلا شخص يمتحن نتمنى له حظ سعيد فنقول good luck. Good luck. لما شخص يتمنى لنا حظ سعيد فأكيد نشكره فgood luck إجابتها Thank you. شخص لما يكون مريض فنقول بالعربي أتمنى لكم شفاء عاجلا. بالإنجليزي get well soon. Get well soon. Get well soon إجابتها Thank you. شخص مثلا يتخرج Congratulations. Congratulations. أو نقول Congrats. تهانينا. طبعا الإجابة عليها تكون Thank you. لهنا نكون وصلنا لنهاية درس هذا اليوم. أتمنى أن تكونوا استفادتوا من الدرس. إذا كنتوا استفادتوا لا تنسوا الإعجاب بالفيديو وكتابة تعليق ومشاركة الفيديو مع الأصدقاء لتعم الفائدة. شكرا وإلى اللقاء.